مم. اليوم فكرة الفيديو مختلفة عن أي فيديو شفتوه عندي بالقناة. اليوم جايب لكم طريقة للشيبس أو للبطاطا، شي ولا أطيب من هيك. بدي منكم بس تضلوا معي وتعملوا لايك لهذا الفيديو وتعملوا له شير قد ما فيكم لحتى يوصل لأكبر عدد من العالم. هون بستخدم أول شي أي نوع من البطاطا اللي موجودة عندكم بالبيت وبنقشرها، وهلأ بنرجع من بعد ما قشرناها كمان بنجيب القشارة وبنرجع بنعملها على هيدا الشكل. يعني شوفوا كيف عم تطلع معي الحبة، هي عم صور لكم كل شي لحتى ما يروح عليكم اي شيء. وطبعا انا هيدي الحبة عملت معي كمية كتير كبيرة، فانا بنصحكم تستخدموا فقط حبة وحدة من البطاطا لحتى تعملكم الكمية اللي حتشوفوها هلا بالفيديو. من بعد ما قطعناها طبعا فيكم تغسلوها بالمي او بدون ما تغسلوها، ومنجيبها هيك ومنلفها. لكم كيف عم حاول لفلكم اياها بايد وحدة من كتر ما انها سهلة. فمن بعد ما لفيناها بنجيب هالكردونة وبنرجع بنسكرها بهيدا الشكل. هي عم بعملكم اياها بدون لا طحين وبلا نشا، وبطريقة كتير يعني تكون سهلة عليكم بحيث انه تعملوها وما تعتلوا هم شغلها. فهلا عم بحطها هيك بالكردون. هاي برجع اعمل وحده تانية قدامكم. هاي عملت الكميه كلياتها وما اخذت معي يمكن شي 7 دقايق، يعني تخيلوا قديش سهله. طبعا هلا هون عندي الغاز رح ابلش حمي الزيت وحبلش سقطهم. يعني اهم شي بدكم يكون عندكم الزيت حامي. تمام، متى ما حمي عندكم الزيت بتبلشوا تسقطوا. شوفوا كيف هون عندي الحمام كيف بلشت البطاطا طبعا هلا حتستوي معي فورا لانه عندي الزيت حامي. شوفوا هون عندي هيدا المنظر، يعني هون بدها بعد شوي فحارجع اخليهم لحتى احصل على هيدا الشكل. شوفوا لي هيدا الشكل هون المحمص والكريسبي كيف حيطلع. وهلا شوفوا اخر الفيديو شو عاملكم كمان. فالمهم هلا يعني ضلوا عندي على الغاز تقريبا شي 5 دقايق. خليكم حدهم لانه فورا بيستووا لانه هن رقاق وما رح ياخدوا معكم وقت على الغاز. هلا هون من بعد ما خلصنا القلي حطيتهم بقلب جاط فاضي. وطبعا شو عندكم بهارات فيكم تحطوا. انا اخترت الزعتر البري واخترت الملح الخشن. وانتم اذا عندكم باربيكيو اذا عندكم شدر اي نوع بهارات انتم بتفضلوا طبعا فيكم تزيدوه عليهم وتحركوهم هيك كتير منيح لحتى البهارات كلياتها تلقط على بعضها. شوفوا عندي هذا المنظر، يعني شيء ولا اطيب من هيك. انا بنصحكم هلا قوموا تجربوها واعطوني رايكم تحت بالتعليقات. هلا خلصنا الوصفة. بدي فرجيكم كيف الحبة طالعة كريسبي ومقرمشة وشي ولا أطيب من هيك. خلينا ندوق مع بعض ونقول بسم الله. امم قسم ورجع سموهم الصوت. سمعتوها أرجع سماكم ها. امم طب انا بعد حبة ما في أنت تفرج بس. جد عملوها. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو وشيروها لرفقاتكم واعطوني رأيكم تحت بالتعليقات. وصحتين وهنا للجميع. يلا فينا.